سبحانك اللهم اللهم وبحمدك وبحمدك أشهد أشهد أن أن لا لا إله إله إلا إلا أنت أنت أستغفرك أستغفرك وأتوب وأتوب إليك. إليك. الحمد الحمد لله لله رب رب العالمين العالمين الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم مالك مالك يوم يوم الدين الدين إياك إياك نعبد نعبد وإياك وإياك نستعين نستعين اهدنا اهدنا الصراط الصراط المستقيم المستقيم صراط صراط الذين الذين أنعمت أنعمت عليهم عليهم غير غير المغضوب المغضوب عليهم عليهم ولا ولا الضالين الضالين آمين آمين يا يا رب رب العالمين. العالمين. اللهم اللهم صل صل على على محمد محمد وعلى وعلى آل آل محمد محمد كما كما صليت صليت على على إبراهيم إبراهيم وعلى وعلى آل آل إبراهيم إبراهيم إنك إنك حميد حميد مجيد. مجيد. اللهم اللهم بارك بارك على على محمد محمد وعلى وعلى آل آل محمد محمد كما كما باركت باركت على على إبراهيم إبراهيم وعلى وعلى آل آل إبراهيم إبراهيم إنك إنك حميد حميد مجيد. مجيد. ربنا ربنا آتنا آتنا في في الدنيا الدنيا حسنة حسنة وفي وفي الآخرة الآخرة حسنة حسنة وقنا وقنا عذاب عذاب النار. النار. ربنا ربنا ظلمنا ظلمنا أنفسنا أنفسنا وإن وإن لم لم تغفر تغفر لنا لنا وترحمنا وترحمنا لنكونن لنكونن من من الخاسرين. الخاسرين. اللهم اللهم إنا إنا نسألك نسألك الهدى الهدى والتقى والتقى والعفاف والعفاف والغنى والغنى والمعافاة والمعافاة في في الدنيا الدنيا وفي وفي الآخرة. الآخرة. ونسألك ونسألك علما علما نافعا نافعا وعملا وعملا متقبلا متقبلا ورزقا ورزقا طيبا طيبا ولسانا ولسانا ذاكرا ذاكرا وقلبا وقلبا خاشيا خاشيا ودعاء ودعاء مستجابا مستجابا يا يا رب رب العالمين. العالمين. اللهم اللهم احسن احسن عاقبتنا في عاقبتنا في الأمور الأمور كلها كلها وأجرنا وأجرنا من من خزي خزي الدنيا الدنيا وعذاب وعذاب الآخرة. الآخرة. واصرفنا واصرفنا شر شر الدنيا الدنيا وشر وشر الآخرة. الآخرة. واصرفنا واصرفنا شر شر الدنيا الدنيا وشر وشر الآخرة الآخرة يا يا رب رب العالمين. العالمين. اللهم اللهم أعنا أعنا على على ذكرك ذكرك وشكرك وشكرك وحسن وحسن عبادتك عبادتك يا يا رب رب العالمين. العالمين. ربنا ربنا لا لا تزغ تزغ قلوبنا قلوبنا بعد بعد إذ إذ هديتنا هديتنا وهب وهب لنا لنا من من لدنك لدنك رحمة رحمة إنك إنك أنت أنت الوهاب الوهاب يا يا رب رب العالمين. العالمين. اللهم اللهم أحسن أحسن عاقبتنا في عاقبتنا في الأمور الأمور كلها كلها وأجرنا وأجرنا من من خزي خزي الدنيا الدنيا وعذاب وعذاب الآخرة. الآخرة. وأجرنا وأجرنا من من خزي خزي الدنيا الدنيا وعذاب وعذاب الآخرة. الآخرة. واصرف واصرف عنا عنا شر شر الدنيا الدنيا وشر وشر الآخرة. الآخرة. اللهم اللهم إنا إنا نعوذ نعوذ بك بك من من جهد جهد البلاء البلاء ودرك ودرك الشقاء الشقاء وسوء وسوء القضاء القضاء وشماتة وشماتة الأعداء. الأعداء. اللهم اللهم إنا إنا نعوذ نعوذ بك بك من من المعثم المعثم والمغرم والمغرم ونعوذ ونعوذ بك بك من من فتنة فتنة المسيح المسيح الدجال الدجال ونعوذ ونعوذ بك بك من من فتنة فتنة المال المال وفتنة وفتنة الصدر الصدر يا يا رب رب العالمين. العالمين. اللهم اللهم احفظنا احفظنا كما كما تحفظ تحفظ به به عبادك عبادك الصالحين. الصالحين. اللهم اللهم احفظنا احفظنا كما كما تحفظ تحفظ به به عبادك عبادك الصالحين. الصالحين. اللهم اللهم احفظنا احفظنا من من كل كل داء داء ومن ومن كل كل مرض مرض يا يا رب رب العالمين. العالمين. ربنا ربنا تقبل تقبل منا منا دعانا دعانا إنك إنك أنت أنت السميع السميع العليم العليم وتب وتب علينا علينا إنك إنك أنت أنت التواب التواب الرحيم. الرحيم. رب رب ارحمهما ارحمهما كما كما ربياني ربياني صغيرا. صغيرا. رب رب ارحمهما ارحمهما كما كما ربياني ربياني صغيرا. صغيرا. رب رب ارحمهما ارحمهما كما كما ربياني ربياني صغيرا. صغيرا. اللهم اللهم ارحم ارحم على على حالنا حالنا ولا ولا تنظر تنظر إلى إلى سوء سوء أعمالنا. أعمالنا. اللهم اللهم ارحم ارحم على على حالنا حالنا ولا ولا تنظر تنظر إلى إلى سوء سوء أعمالنا. أعمالنا. اللهم اللهم ارحم ارحم علينا. علينا. اللهم اللهم افتح افتح علينا علينا فضلك فضلك ورحمتك. ورحمتك. اللهم اللهم انشر انشر علينا علينا رحمتك. رحمتك. اللهم اللهم اعطنا اتنا من من فضلك فضلك ورحمتك ورحمتك يا يا رب رب العالمين. العالمين. ربنا ربنا ظلمنا ظلمنا أنفسنا أنفسنا وإن وإن لم لم تغفر تغفر لنا لنا وترحمنا وترحمنا لنكونن لنكونن من من الخاسرين. الخاسرين. اللهم اللهم آت آت نفوسنا نفوسنا تقواها تقواها وزكي وزكي أنت أنت خير خير من من زكاها زكاها أنت أنت وليها وليها ومولاها ومولاها يا يا رب رب العالمين. العالمين. ربنا ربنا تقبل تقبل منا منا دعانا دعانا إنك إنك أنت أنت السميع السميع العليم العليم وتب وتب علينا علينا إنك إنك أنت أنت التواب التواب الرحيم الرحيم. يا يا رب رب العالمين. العالمين. اقض اقض حاجاتنا حاجاتنا وحاجات وحاجات المسلمين. المسلمين. اللهم اللهم اشف اشف مرضنا مرضانا ومرضى ومرضى المسلمين. المسلمين. اللهم اللهم اشف اشف مرضنا مرضانا ومرضى ومرضى المسلمين. المسلمين. إذا إذا بأس بأسنا أنت أنت شافي شافي لا لا شفاء شفاء إلا إلا شفاءك شفاءك شفاء شفاء لا لا يغادر يغادر سقما. سقما. اللهم اللهم اشفنا اشفنا بشفائك بشفائك وداونا وداونا بدوائك بدوائك يا يا رب رب العالمين. العالمين. إلهنا إلهنا عليك عليك توكلنا توكلنا وإليك وإليك أنبنا أنبنا فاغفر فاغفر لنا لنا وارحمنا وارحمنا وتجاوز وتجاوز عنا عنا وتقبل وتقبل منا منا يا يا رب رب العالمين. العالمين. إله إله العالمين العالمين. ला ला हासिल हासिल भाई भाई और और दिगर दिगर भाई जो भाई जो बीमार बीमार हैं इन हैं इन सबको सबको अपनी अपनी फजल फजल व करम करम से से सेहत सेहत कामिला कामिला आजिला अजिला अता अता फरमाए फरमाए या या रब्बल रब्बल आलमीन। आलमीन। इलाह इलाह आलमीन आलमीन जो जो भी भी मुसलमान मुसलमान बीमार हैं बीमार हैं उन उन सबको सबको सेहत सेहत कामिला कामिला आजिला अजिला अता अता फरमाए फरमाए। या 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 रब्बल रब्बल आलमीन। जो आलमीन जो परेशान परेशान है, है, जो जो सुकून सुकून की
की तलाश में है, जो आपसे रिज़्क़ की तलाश में है, या रब्बल आलमीन उनके नेक हाजात को पूरा फरमा या रब्बल आलमीन। हर एक को खुशी, कामयाबी और माल दौलत और ईमान, इज़्ज़त, इफ़्फ़त की ज़िंदगी अता फरमा या रब्बल आलमीन। इलाही आमीन। हम सबको आफ़ियत, सेहत और ईमान की ज़िंदगी और सुकून की ज़िंदगी और आफ़ियत वाली, ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा दे या रब। या रब, जब दुनिया से जा रहे हो तो कलमे तौहीद, शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ज़बान पर जारी हो और हम सब का ख़ातिमा बिल खैर हो या रब्बल आलमीन। जो बुज़ुर्ग वफ़ात पा गए, उनकी जन्नत में दर्जात बुलंद फरमा दे या रब्बल आलमीन। जो बाक़िद हयात है, उन्हें आफ़ियत, सेहत और ईमान की ज़िंदगी अता फरमा या रब्बल आलमीन। हम सबको हर तरह के बला आफ़तों से, परेशानियों से, तंगियों से या रब महफ़ूज़ फरमा या रब्बल आलमीन और हमारी दिली हाजात को पूरा फरमा या रब्बल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बल